هاد la recette بالذات لازم تخبوها رمضان. نروحو نديرو كيف كيف دجاج بالحميصه وخبيزات ال chou-fleur. C'est un plat algérien بزاف معروف في مليانه. نديرو شوفلور يطيب، نزيدلو شوية تاع خبز باش هكذاك ما يطلقناش ريحه بزاف، نزيدلو tranche تاع citron. La cocotte ندير الدجاج تاعي يتقلى، نزيدلو البصل. كي يتقلاو مليح نزيدلو les épices، ملح، فلفل كحل وقرفه، هذا مكان، والحميصه. نخلو كلشي يتقلى مليح ومن بعد نمرقو بالماء سخون ونخلوهم يطيبوا. بعد ما يطيب الشوفلور نصفيه مليح من الماء تاعو ونبدا نهرس فيه. La recette تاع الخبيزات خبوها في عينيكم parce que تجي بزاف بنينه. زيدوا لهم المعدنوس، البيض، شوية تاع الفرينه، شوية تاع la chapelure، الثوم وشوية ملح وفلفل كحل. المكون السحري فيها ولا السري هو la vanille ولا le sucre vanillé، نحي كامل المرارة تاع الشوفلور. ومن بعد في مقلة نديرو شوية تاع زيت ونخلوها تسخن مليح، de préférence ديرو مقلة اللي ما تلصقش، ونبداو نخدمو في الخبيزات تاعنا غير بالمغرف. نشكلو خبيزات ونخلوهم يطيبوا مليح، لازم يتحمروا من الجهتين، يجوكم croustillants en même temps يذوبوا في الفم. بعد ما طاب الدجاج وطابت الحميصه بديتهم في الطاجين. انا toujours نحب les recettes traditionnelles تاعنا ولا les plats algériens نديرهم في الطاجين. درت الدجاج تاعي تحمرتو شوية باش يجي عنده une belle couleur وستفت هذوك الخبيزات. هذا الطاجين ننصحكم تزيدوا معاه مطلوع، يجي معاه بزاف بزاف بنين. هاد la recette من بكري ماما ديرها لنا وتعجبنا، وانا حبيت نبارطاجيها معكم. و bien sûr اذا جربتوها ما تنساوش تبعثوا لي les retours تاعكم.